ابھی انشاءاللہ آپ کے سامنے ہمارے مہمان گرامی جو کہ بہت ہی دور سے تشریف لائے ہیں، اگر ہمیں ان کے پاس جا کے سننا پڑے تو یہ ممکن نہیں ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی خاص کرم نوازی ہے کہ وہ ہمارے گاؤں میں ماشاءاللہ تشریف لائے ہیں. تو ابھی آپ کے سامنے تلاوت ارشاد فرمائیں گے ہمارے مہمان گرامی، جن کو میں ابھی انشاءاللہ تلاوت کے لیے دعوت دیتا ہوں. اہلا بک یا صوتا اذا ارتفع لم يكن صدا بل كان دعاء واذا انخفض لم يكن حمسا بل كان سجودا. یا شیخ مرتضی ابو بکر سلمان، ان حضورك اليوم ليس تشريفا لمحفلنا فحسب بل شهادة ان القرآن لا يعرف حدودا ولا يعترف بلون ولا لسان بل يجمع القلوب تحت رأي كتاب أنزلناه إليك مباركا. نشكرك على تلبية الدعوة ونشكرك على حمل الأمانة ونسأل الله أن يجعل خطاك نورا وصوتك قبولا وتلاوتك حياة للقلوب. وبكل فخر واعتزاز ندعو فضيلتكم للتفضل بالصعود إلى هذا المقام لتسمعنا كلام الله كما أنزل نورا هدى ورحمة، وكما قال تعالى ورتل القرآن ترتيلا فلیتفضل مشکورا. اور ہم سب انشاءاللہ اب ہم اپنے مہمان گرامی سے تلاوت سنیں گے، لیکن آپ سے گزارش ہے کہ جیسے پہلے آپ نے بڑی خاموشی سے سنا ہے، اب اتنی خاموشی کی ضرورت ہمیں نہیں ہے. مہمان گرامی کو آپ نے حوصلہ دینا ہے، ان کی آواز پر آپ نے سبحان اللہ کہنا ہے، ماشاءاللہ کہنا ہے. تو ہمیں امید ہے کہ آپ سب جا کر بیٹھیں گے. ویسے میری رائے ہے ایک مرتبہ کھڑے ہو کے دوبارہ ذرا مہمان گرامی کے استقبال کر لیں. کھڑے ہو جائیں سب مہمان کے لیے. نعرہ تکبیر. آواز کم ہے، تشفیق آواز آپ کی آ نہیں رہی. نعرہ تکبیر. فليتفضل مشكورا. اجلسوا أيها المسلمون على الكراسي، استمعوا جيدا، وإذا قرئ القرآن فأنصتوا له، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. جب قرآن کی تلاوت ہو توجہ سے سننا ہے تاکہ ہم سب پہ رحم کیا جائے. تو ابھی انشاءاللہ ہمارے محترم مہمان گرامی آپ کے سامنے تلاوت پیش کرتے ہیں. فلیتفضل مشکورا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل
الألباب الذين يذكرون الله. ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله. اللهم زد تبارك الله أحسن الله إليك جميل جدا إن شاء الله. الذين يذكرون ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ أحسنت بارك الله ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله أحسن الله إليك. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ما شاء الله ما شاء الله سبحانك فقنا عذاب النار. ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. أحسنت بارك الله فيك. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. الله أكبر أحسن الله إليك بارك الله فيك ما شاء الله. الله ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
الله سبحان الله الله أكبر يا حبيبي ما شاء الله ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين ما شاء الله سبحان الله الله يبارك فيك ما شاء الله أحسن الله إليك ما شاء الله ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله नारे तकबीर आवाज नहीं आ रही नारे तकबीर माशाअल्लाह माशाअल्लाह ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله الله أكبر والقمر إذا
والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها ما شاء الله سبحان الله الله أكبر أحسنت يا شيخ أحسنت بارك الله والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها صدق الله العظيم. ما شاء الله سبحان الله جزاك الله خيرا بارك الله فيك اللهم زد فزد ما شاء الله ما شاء الله. हम अपने मेहमान ज़ीवकार का दिल की अता गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं कि अल्लाह ताला इनको मज़ीद इल्म व अमल में बरकत अता फरमाए और अल्लाह ताला हमें भी सुनकर अमल पैरा होने की तौफीक इनायत फरमाए।